Alors, bonjour l'équipe, j'espère راكم bien. معكم لاباج بيست ان كندا فور ستادي. الور نعطيكم صحة على لي كومونتير وعلى لي جيم اللي درتهم لي فيديو القبل. جيسبر جي بيان اكسبليكي. دونك سوجي تاعنا تاع اليوم كيما نقولوها اسكو قرايه هنا واعره ولا ماشي واعره. اختار لا دانيير فوا لا فيديو الاولى اللي درتها لي ما ريبونديتش اون ريبونس ديريكت. دونك اليوم نفهمكم واش كاين اون اكزاكت كيفاه يقراو هنايا. ابري اتوا تجوجي اذا تقدر تقرا هنا ولا ما تقدرش. ولي خاصتو كاش حاجه ورا كاش كيستيون راني توجور نحط ليان تاع انستغرام تاعي ورا لاباج تاع فيسبوك سيتو لاباج في لا ديسكريبسيون هذيك. اللي خاصتو كاش كيستيون يبعث لي ثم. ميرسي بوكو. الوغ كيما قلت لكم بروغرام بكالوريا 6 بروغرام دو 4 ans جيسكا 5 ans. تقرا فيه شاك سيمستر تقرا فيه 4 موديول وشاك موديل فيه 3 سوايع. دونك 4 فوا 3 12 صافي شاك سيمين تقرا 12 اور. هذه هي. والبروغرام اسكو لي ديفيسيل او با دوك نفهمكم اون ديتاي. دونك كيما تشوفوا ليكيب هذا طابلو باغ اكزومبل بكالوريو جيني ميكانيك. دونك راكم تشوفوا هنا في سيسيون باغ اكزومبل دو طون كاين 4 موديول. كاين كومونيكاسيون ميثود ترافاي دون انجينيور، ماتيماتيك ابليكي 1، ماتيريو دو انجينيور، ستاتيستيك اي ديناميك. الاخرين هذو ما يعنوناش، هذا اللي يديرو الديك. دونك تخيل 4 لي كور هذو، شاك كور فيه 3 سوايع وزيد بكلك موديل عندهم باغ اكزومبل لي طرافو تاع لابوغاتوار كيما نقولو حنا في الجزائر لي تيبي. باغ اكزومبل هذه في لوطون هذه تصغر لك باغ اكزومبل 8000 دولار شاك الكور. شاك الكور فيه 2000 دولار. دونك باغ اكزومبل سيسيون ديفير، سيسيون ديفير باغ اكزومبل كاين كونسيبسيون موديليزاسيون انجينيور. كاين بزاف لي موديل، كاين واحدة زوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. هذه الدكمة تاع ليناش تاني صافي كاين 5 هنايا. دونك انت ماشي اوبليجي عليك تقرا 5، تقدر تخير غير 4 برك. فهمت؟ مينيموم 4 وتقدر ديرهم قاعدين. بصح اذا عندك دراهم وعندك سما الوقت مش تقرا تقدر تخير 5 6. فهمتني؟ دونك تخير باغ اكزومبل 4 تروح تقرا نورمال تقرا ب 8000 دولار. باغ اكزومبل بور لا سيسيون دوطوم جايه باغ اكزومبل هاي كاين ديناميك ستاتيستيك، اناليز دو بروجي هذه، بروبابيليتي ستاتيستيك، ميثود نيميريك الانجينيور دو لانجينيور. دونك كيما راكم تشوفوا كاينين لي موديل. باغ اكزومبل انا في الجزائر قريت ميكانيك، قريت 3 سنين في الميكانيك. كاينين لي موديل اللي قريتهم في الجزائر قريتهم هنا. دونك باغ اكزومبل هاد العباد اللي قراو في الجزائر 3 سنين باغ اكزومبل ميكانيك ويجيو هنا يقراو يكملوا بكالوريو تجيهم ساهله بزاف. باغ اكزومبل كيما ماتيماتيك ابليكي 1 ماتيماتيك ابليكي 2 ماتيماتيك ابليكي 3 ايكيفالون في الجزائر مات 1 ومات 2 مات 3. لقينا كاع لي ماتريس، لقينا كاع لي زانتيغرال، لقينا كاع اسمها لي زيكواسيون ديفيرونسيال. باغ اكزومبل بروبابيليتي ستاتيستيك ما كاينش واحد ما قراهاش في الجزائر. دونك كي يجي هنايا تجيه سهله، وبعدها كي يجيه سهله يقعد عندك بزاف لي زافونتاج. معناها ما تديش منك الوقت، معناها تقدر ميم سي تخدم. بعدها باغ اكزومبل تيرموديناميك ابليك هذه قريناها في الجزائر، هذه قريناها في شيمي 2. باغ اكزومبل اللي قراو جيني ميكانيك نهضر اون جينيرال ميم لي زوطخ سبيسياليتي سي ميم كا. فهمتوني؟ باغ اكزومبل ماتيماتيك ابليكي طاروا هذو كاع اللي قراهم في الجزائر تجيهم هنا سهله. بعدا كاين لي موديل واحد اخرين هذوك زيد تقراهم مش عارف تاع واش هذوك مازال ما لحقناش بصح بعدا كي نلحقو نوريه لكم ان شاء الله. فوالا دوزيام ليكزومبل كيما جيني الكتريك. ها جيني الكتريك باغ اكزومبل ها كاين واحدة زوج ثلاثة ربعة خمسة. ها هنا شاك موديل تقرا شاك سمستر فيه 5 لي موديل. مي انت تقدر تخير غير 4، خير 4 اللي تبغيه. هذه لافونتاج مليحة في كندا. دونك شاك سيمستر تقرا غير 4 لي موديل وشاك موديل فيه 12 ساعة. باغ اكزومبل تقدر تخير 4 هذو تقراهم نورمال. وشاك موديل قلت لكم فيه 3 سوايع وشاك موديل ب 2000 دولار. صافي 2000 فوا 4 صافي تحلك 8000 دولار تاع سيمستر. سي بور صا فهمتكم علاه دير 8000 دولار سيمستر. وبعدها اسمع
صافي قلت لكم سيمستر، هو عام فيه زوج لي سيمستر، صافي شحال طيحكم 8000 بلس 8000 طيحكم 16000. وبعد كون زعما تقرا 5 لي كور بالك طيحكم 20000 دولار. سي بور سا يقولوا لي بزاف في لي كومونتير، لي كومونتير ني روماركيت، يقولوا لي حنا كفاك تقول لي تاك 8000 دولار بصح في لادميسي مكتوب 19000 ولا مش عارف شحال كاتبه. قرا مليح خويا، اقراو مليح، مكتوب ثما لان الكوت ان اني ديتود ماشي ك سيمستر ولا هكذا، مكتوب ان كوت داني ديتود 19000 دولار. فوالا بار اكزومبل هذا جيني الكتريك بار اكزومبل، هاو الكتريسيت فوندامونتال 1، سيركوي الكتريك، سيركوي هذو كاينين بار اكزومبل يقراوهم هنا في الجزائر، يجوا هنايا عاود يقراهم تجيهم ساهله. بار كونطر لي ما قراش في الجزائر بار اكزومبل قرا غير بوميير اني وحبس، ثم تجي شويه صعيبه، فهمتوني ولا لا؟ سي بور سا كي قلتوا لي اسكو قرايه واعره، انا ما نجاوبكمش انا قرايه واعره، سا ديبو كل كاو كيفاه. وثاني انسان ثاني كيما نقولوا، كاين انسان يكون انتيليجون يفهم خفيف، كاين انسان ثقيل لازم تفهم وتعاود تفهم، هذا ماشي عيب، هكذا خلقنا ربي، بشويه تفهم وتفهم وتفهم مش هكذا يفهم ويقبض روحه. دونك نتوما لا تقولوا كل واحد وكيفه، ما نقدرش نقول لكم اسكو قرايه واعره ولا سهله. دونك كيما راكم تشوفوا القرايه اللي سا ديبون. اذا واحد قرا في الجزائر، واش قرا في الجزائر باغ اكزومبل، كاينين اللي داروا انفورماتيك وعطا لهم الزهر، عاد لهم الزهر، جاو هنا يقراو ميديسين ورا كونتر ثاني، هنا تجي شويه واعره. سا ديبون ثاني سا ديبون كيف تنظم وقتك. دونك قرايه هنا في البكالوريا ماهيش صعيبه 100%، ماهيش مستحيل كما نقولوا، تقدر اذا حبيت تقرا تقرا، هذه هي. الو الناس هذيك تشكي، شفتهم بزاف في لي كومونتير يقولوا لي يعني بعثت لادميسيون عندي شهرين ومازال ما ردوليش. دونك هاد الحاله هذه ماهوش حل زعما افيكاس 100% زعما، مي سي ها ورا تكتب ان ايميل بروفيسيونيل كيما تشوف قدامك، تكتب باراغراف هذا اللي تقول بونجور مدام مسيو، تكتب هذا باراغراف، بعد تكتب هنايا جو فو ترانسفير مي كوردوني و نسبير كو فو جيتي ان كو دو لوي يا فوار لافونسمون دو ما دومون، تكتب اسمك، لا دات نيسونس تاعك، نيميرو دو ريفيرونس هو الصح، اسم تاع الوالده تاعك، لو بروغرام تاعك تكتب بكالوريا، بعد تقول لهم جو فو راباسي لافونس. كي تكتب هذو تبعث لهذو، فوالا تبدا قبل ب في ايتيديون ايكوتي بوان سي، بعد تبعث كل واحد واحد، هذا وهذا كل واحد تبعث له الايميل هذه، والبلو افيكاس تبعث لهذه ثاني، هاو سارة مش عارف كي يسموها، سي بالك سهرك يردوا لك. مهم صح صح كيف تكتب الايميل هذا، اكتب الايميل بروفيسيونيل كيما هذا مش تقنعهم يكفى. دونك جيسبر لا فيديو عجبتكم بزاف. واش نقول لكم، صحة فطوركم صحة رمضانكم، ولي خصتو حاجة ولا حب حاجة ما فهمهاش ولا عنده لابورت كيستيون، يقدر يبعث لي في الميساج في لاباج فيسبوك ورا في لاباج انستغرام، ونريبوندي له سير بلاص. هيا فوالا، هيا نخليكم على الخير ان شاء الله.